السلام عليكم بالاميرات الجميلات، ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن احوالكم وتكونوا بخير يا ربي. فبالنسبه لفيديو اليوم غنشوفوا فيه اخر ما كاين في الجلابه المغربية والجديد ديال الجلابه المغربية اكيد. فغتشوفوا معايا موديلات راقية، موديلات كتستحق المشاهدة، فهي انيقه وغزاله ما شاء الله. نبداو la vidéo ديالنا بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة مباركة وسلاما تاما. فكما كتشوفوا معايا هذا الموديل هذا ديال الجلابه كيفاش جا فيه الزبق ديال المعلم ما شاء الله غزال، كيفاش جا في الكتيفات وهنا في الصدر، شي حاجة راقية وانيقه وغزاله. وكذلك كاين واحد التناسق ديال الالوان اللي هو غزال ما شاء الله وانيق. شوفوا معايا هاد الجلابه اللي كتجي انيقه ورائعة وغزاله وهمويه ما شاء الله. شوفوا معايا بالنسبة للون الاسود للسيدات اللي كيعشقوا اللون الاسود، وكيفاش جاية بالطريزات في الكميمات، جاية غزاله ما شاء الله، وجاية غير بالطرسان في القدام كما كتشوفوها معايا، وكذلك جاية بالطرز في القبيب ديالها، جات انيقه ما شاء الله. فكنتمنى البنات يعجبكم la vidéo، وكنتمنى تكملوا معايا حتى الاخر. فكاينين جليلبات كيستحقوا المشاهدة، كملوا معايا la vidéo حتى الاخر وما تبخلوش عليه بالضغط على زر اعجاب. ونشوفوا هاد الجليبه اللي جاية مع القميص ديالها. شوفوا معايا البنات واحد التناسق ديال الالوان اللي هو رائع ما شاء الله. شوفوا معايا التناسق ديال الالوان، اللوين اللي هرسوا به اللون ديال القميص كي جا غزال ما شاء الله. جات جليبه واعرة همويه. شوفوا معايا شي حاجة ديال الحضور وانيقه ما شاء الله. شوفوا معايا les dégradés ديال الالوان كيفاش جا غزال ما شاء الله، وكذلك جليبه والفصاله ديالها جات غزاله. نشوفوا كذلك هاد الجلابه اللي جات بالاخضر الملكي كيفاش جات حتى هي هماويه ما شاء الله وانيقه، شي حاجة unique البنات، شي حاجة غزاله ما شاء الله. فهاد la vidéo كامل راه شاركت معكم شي حاجة اللي هي واعرة وانيقه ما شاء الله. بالنسبة للجليبات ديال العيد غزالين ما شاء الله. وشوفوا معايا هاد الجليبه اللي جات بالراندا كيفاش جات غزاله انيقه. شوفوا معايا واحد اللون اللي هو دافئ وغزال ما شاء الله. وهنا بالنسبة للون الابيض كذلك غزال كي جات البنات بالطريسات ديال الراندا في الكميمات، جات simple ولكن راه غزاله ما شاء الله. نشوفوا هاد الجليبه حتى هي اللي جات ما شاء الله انيقه، وحتى الالوان ديالها اللي جاو انيقين ما شاء الله. شوفوا معايا كذلك هاد الجليبه اللي جايت مخدومة بالصم وباللون الازرق الفاتح البنات كيفاش جات غزاله ما شاء الله. شوفوا معايا على خديمه كيفاش مخدومة متقونه، فهي غزاله ما شاء الله وانيقه. فهنا كناخذوا افكار البنات، شنو الحاجات اللي هما زوينين، شنو هما التناسق الالوان اللي غادي تجي مع اللون الاخر، يعني كنشوفوا تناسق ديال الالوان. هنا كيعطونا فكرة كيفاش نقدروا نخيطوا جلابه بالنسبة للعيد. شوفوا معايا هاد الجلابه كيفاش جات همويه وانيقه، وكذلك هذه حتى هي. في هاد la vidéo راه عامرة البنات بجليبات اللي هما انيقين وغزالين، وكنتمنى يعجبكم la vidéo. وكذلك ما تبخلوش عليا بالضغط على زر الاعجاب، وكملوا la vidéo حتى الاخر هكا باش تعرفوا على جميع الموديلات اللي كاينين بالنسبة للجلابه المغربية. شوفوا هاد اللوين اللي جا حتى هو حنين ما شاء الله. شوفوا معايا كيفاش جا هاد اللوين هذا، جا غزال. وهاد الخديمه ديالو حتى هو كيفاش جات غزاله وانيقه. بالنسبة للخدمة ديال المعلم هنايا جات غزاله. كذلك هاد اللون هذا كيفاش جا مع هاد الازرق هذا البنات، كيفاش جا مع هاد اللون غزال ما شاء الله وانيق. شوفوا معايا الفصاله ديال الجليبه. فهنا la vidéo كيقربكم اكثر لهاد الجليبه كيفاش مخدومة، فهي رائعة وغزاله. شوفوا معايا البنات شي حاجة انيقه وهمويه. ونشوفوا هاد خدمة المعلمة البنات كيفاش جات حتى هي. شوفوا معايا على خديمه كيفاش جات انيقه. فهنا جات الخديمه ما شاء الله انيقه وغزاله. كيفاش جات هنايا هنا عند نص الطوق، وكذلك في الكميمات وفي هنا في الكتيفات كيفاش جات. فهنا جات فصاله مخزنيه، والثوب هنا كيبقى كريب. وهنا بالنسبة لهاد الجليبه هادي كيفاش جا القميص ديالها بال col طالع ومخدوم بخدمة ديال المعلم. فهنا جات حتى هاد الجليبه غزاله ما شاء الله. شوفوا معايا كي جات بالعقيدات وبخدمه ديال المعلم هنا في الصدر، وكذلك جات بالخدمة ديال المعلم في الكميمات كذلك. شوفوا معايا هانتوما البنات الخدمة كيفاش جات. وهنا خدموا اللون الابيض باللون ال marron، جات غزاله وانيقه. وهذا موديل اخر كما كتشوفوه معايا كيفاش جات هاد الفصاله هذه مخزنيه، جات بالثوب كريب وجات بالطريز هنا في الصدر كيفاش جات. فهي عامرة شوية ولكن انيقه، وجات في اليدين simple بطريقة يعني مفصلة بواحد الطريقة اللي هي غزاله ما شاء الله. شوفوا معايا التناسق ديال الالوان هنايا. وهذه كذلك البنات جات غزاله ما شاء الله وانيقه. شوفوا معايا بالنسبة للخديمه كيفاش جات. شوفوا معايا هنا الالوان هنايا كتبقى تقريبا نفس الخدمة، فقط الالوان تغير في اللون فقط. وهذا اللون كذلك اللي جا غزال وانيق. فكنتمنى تكملوا la vidéo حتى الاخر وهكا باش تعرفوا على جميع الموديلات اللي كاينين بالنسبة للجلابه المغربية، فهم انيقين وغزالين ما شاء الله. مازال الموديلات اخرين في الاخر ديال la vidéo اللي هما غزالين وانيقين وكيستحقوا المشاهدة البنات، وكيعطيكم فكرة اللي هي غزاله وانيقه.